فبتستوعب السولافة. بعمل عندي هون project. هنا graphics. Application. Okay، بتذكر المرة اللي فاتت شو اشتغلنا؟ بتذكر لما دمجنا ال applet مع ال okay، بدي اشتغل انا بالجالين. إيه، ال applet. مع ال applet مع ال applications. نحط عليهم panel. نعم، اذا نلاحظ هون بدي اسوي JFrame، مثلا اسميه draw frame. Okay، وهاي finish. بدي اجيب، بس انا هو لغرض واحد، لغرض واحد، انه في ناس كثير بيشتغل الشغل هذا كله على ال applet، وهذا غلط. يعني بظنوا ال applet بس اللي تجيب السولافة هاي. Okay، بس مشان نثبت انه هذا مو لل applet، يعني تشتغلوا هيك ولا تشتغلوا هيك. اذا هاي applet وهذا frame. قلنا عشان نشتغل هذا يشتغل هون ويشتغل هون، بدنا نحط عليهم ايش؟ panel. ممتاز. اذا بنروح بنجيب JPanel، نسميها draw draw panel. تمام. هسه هاي هي ال panel اللي راح نشتغل فيها. لاحظ معي، نفوت على الكود تبع ال panel. طلع this dot paint component. هذا عبارة عن ايش؟ عن function موجود اصلا فيها. Okay، احنا شو بدنا نسوي له؟ هذا بدنا نسوي له override، بدنا نكتب عليه. Okay، اذا بدنا نعرف function، هي public. خلينا نجيب اول شي this paint component. هو لحاله نشر. اذا بس احنا نغير السواليف، هو لحاله راح يسوي override، خليه public مشان يستدعوه. Okay، نشتغل على هاي ال function. اذا اي اوامر لل paint هون بدها ايش؟ بدها تسجل هون. Okay، بدها تتغير automatically على السوبر. اذا نلاحظ هون بس هاي ال AT بدل ما يصير كل مرة نعرف شغلة خليها صار. تمام، هنا احنا بدنا نجرب نرسم هسه مربع. Okay، بدنا نجرب نرسم مربع، بس قبل هذا بدنا ايش؟ بدنا نعطي اوامر للسوبر. نشوف كيف جبتها هذول كوناهم. انا بس سويت على frame واحد. اذا اول خطوة اللي هي السوبر اللي كانت موجودة اصلا عندنا احنا هنا، ورسمناها الخطوة هاي. Yes، عرفنا شو ال override، انه انا بدي انقل للسوبر نفسه. Okay، سأسوي نقل للسوبر نفسه. Okay، هسه بدي اعرف متغير G2. Okay، عبارة عن graphics 2D. Okay، واسوي polymorphism لل G واعطيه لمين؟ لل G 2. okay، اذا لاحظ معي نعطيه graphics 2D، سميه G 2. يعني two dimension. اها، وهون شو اعطيه؟ graphic. graphic، انا بدي احول له يعني graphic 2D واعطيه ال G، زي converter هاي صارت. تحويل. نعم، G. هيك ال object اللي عندي انا اللي هو ال G جاهز. هسه بدنا نرسم احنا مربع rectangle. اول اشي بدنا ناخذ ابعاده. طبعا انا بحكي يا square يا rectangle، تختلف. هسه راح تقول لكم مرة لا، العملهم هي واحدة. بس تختلف ايش في الابعاد. okay، هسه الابعاد عادة المربع اللي بناخذها اللي هي X. ال X وال Y، ال positions، okay، و ال width وال height. okay، يعني مفهومات هذول. اذا ال X وال Y بناخذهم، و يعني هسه بحكي له انه بلشنا من البكسل رقم 10 من جهة ال left، يعني اترك مساحة عفوا 100 بكسل، بلش من هون. هسه ال top بالنسبة لل Y انه بلش مثلا من المنطقة هاي، تبلش من فوق من راس، بلش من 100 المنطقة هيك تحت. اللحيات. اذا بترك 100، ايوه هيك. حياتي هيك. من ال left اترك 100 وانزل لهون. اذا بلش من هاي النقطة هيك، ارسم لي 200 في 150. okay. وعكس هيك الموجب، هيك الموجب مو بالانجليزي طبعا. هيك الموجب وهيك الموجب. ايوه نعم. اذا لاحظ معي هون هسه بدنا يرسم اوامر الرسم اللي هي هاي. عرفنا متغير عبارة عن rectangle، لاحظ rectangle. طيب هذا شو اللي طلع معنا هون؟ بس انا ما بدي rectangle، بدي rectangle 2D 2D. تمام، عرفناه rec equal new rectangle 2D. هسه هذا ال rectangle 2D بده ياخذ معاه ايش؟ parameters. بده ياخذ معاه parameters، خلينا نجيبهم هون. dot to double، يعني خلينا نحولهم. اذا بده ياخذ معاه parameters dot double، وهون طلع باخذ هو راح يعطيك ال parameters اللي هو X وال Y وال W وال height. يعني انت هون بظن انه ما فيها غلبة حتى parameters ما في. اذا هاي بعطيه ال X وال Y وال W وال height. هيك صار عندي ابعاد لمين؟ ل ال rectangle. okay حلو. النقطة اللي بعديها انه انا بدي ايش؟ بدي انا هسه رسمته هذا لحاله بالفضاء لحاله، بدي اربطه مع مين؟ اها، بدي اربطه مع ال G. اذا هون بسوي له dot draw rect. هيك اعتبار صار جاهز عندي ايش؟ rectangle. طلع اول اشي اخذنا بعثنا ال G اللي هي ال graphics لل super. okay، وهسه ال G عرفنا graphics 2 dimension ال G 2 خليت تساوي ال G، واخذنا الابعاد ال rectangle وانشأنا. طيب يا بابا، وانشأنا object. طيب طيب يا ولد. okay، وانشأنا ال rectangle. هسه هيك صار عندي، صار عندي rectangle. عرفنا object اسمه rec، okay، عبارة عن rectangle two dimensional، اخذ قيم على شكل double، استلم ال parameters كاملة اللي هي ال X وال Y وال width وال height. هسه كيف نرسمه؟ بدنا نرجع على مين؟ على ال frame. قبل لا نرجع على ال frame، قديه هذا ال rectangle عندي له size؟ تذكر المشكلة اللي فاتت، ال size كان مشكلتنا. قديه له size؟ اذا double click عليه زي هيك 400 في 300 ننسخهم زي هيك. اذا نروح على هذا نحكي له بعد ال initialization component، لا، عرف لي اللي هي ال draw panel PNL equal new draw panel. شفت كيف؟ هسه ال PNL dot set size. size. أين هي؟ اها، يساوي الرقم ها، وهنا this dot add add اللي هي شوية panel. اها، add component لل panel. هسه بمدينا انه احنا ايش؟ ننفذ برنامجنا. بمدينا ننفذ برنامجنا، بس قبل ما ننفذه احنا هون ال frame بدي احذف انا هذا ال main مودية. انا حطيت عليه SQL. ها؟ حطيت عليه SQL. اي SQL؟ اطلع هون نعطيه run ونستنى عليه لينفذ ويبين. شو سوى اخينا؟ رسم لنا ال rectangle. ممتاز. هسه لاحظ معي، لاحظ معي هذا ال rectangle بدي اغير على الوانه. okay، بدي اغير على الوانه. اذا تعاملي كله في ال panel، بس قبل لا نتعامل مع ال panel خلينا نروح نسويه كمان هون في ال applet. ايوه، في ال applet. شوف هالحقيقة كان رسمها. اذا في ال applet نفس الحركة بعد ال initialization component. okay، بدي اروح اجيب نفس الكود هذا، نفس الكود هذا في الطويل حطه. يا في ال applet بده نحط له panel عشان نخلص من السلافة. okay، اذا من هون ال applet نسوي لها run. ظبط. okay، هاي رسم لنا. لاحظ رسم نفس الرسم، يعني ما يعني عشان هيك الفكرة مش انه الجافا الاشي المتخصص في الرسومات هو ال applet، لا مش ال applet. يعني هي ال frame رسم وهذا رسم، وكل رسم كله كان على ال panel، ما كان لا على ال applet ولا على ال panel. اذا نرجع هون على ال panel نفسها. هسه بدنا نضيف له هون اللون. اللون شو بنكتب؟ G dot، G dot color. اها، G 2 dot color C O. لا، dot دائما dot تسوي set color، set color. اي اشي خاصية بتعدلها تعتبر set. حلو، شو بتكتب مثلا؟ color. color dot تعطيك الالوان كلها، dot dot خليه red ولا okay. بس في fill لسه بال border. اذا بدي افلله G dot set، G dot. لاحظ بدي افل، هسه انا هون شو حكيت له؟ draw بكتب هون fill. لا، شو معنى الجملة هاي؟ انه set color، color dot blue، ال border خليه blue. مش ال border خليه blue، الفرشاية اللي بترسم فيها خليها blue. ايوه. معك انت؟ هسه انا بدي اعبي ال object هذا ال rect، شو بحكي له؟ G dot G 2 fill. fill فعل لنفس ال shape اللي هو ال rect. okay، جاي لاحظ، يلا لاحظ. okay ما حلو، رسالة يا امازون. هسه بدنا نرسم دويرة جوا المستطيل هذا. جوا المستطيل. جوا المستطيل. أول شيء شو ال object تبع الدويرة؟ هاي هون أنا راسمه أصلا، بس نجيب هاي ellipse 2 dimension، هي اللي بتأخذ الأبعاد. إذا كانت، لاحظ أبعاد، أخذت أبعاد نفس ال rectangle. إذا راح ترسم جوات. أيوة. هاخذه مع ال comment. إذا هي صفت شغلك، يعني كأوامر بس تكون فاهمها، هاي الأوامر تكون فاهمها، هاي صفت شغلك. كأنه بس أنا إذا بدي دويرة بستخدم ellipse 2، okay، وهاي 2. وإذا بدي أنا يأخذ نفس ال rectangle، نفس ال rectangle rect، okay، نفس الأبعاد، إذا بستخدم الأمر هذا. هسه إذا نفذت شكلها بدها compile. لا خلص، سوي لها draw. okay، ما إذا سوي لها draw G 2. مش rect، draw لهذا ال object. okay، ليش رسمها؟ لانه اخذ ابعادها من هون من هون من هون من هون، رسمها جوات لهذا السبب. تمام، okay. الان مشان نرجع نشوف طريقة نلون كل واحدة بلون، كل واحد يسوي لها fill بشكل معين. okay، هسا بدي ارسم خط diagonal يمسك هيك من هون لهون. لاحظ انه راح اعتمد كله على الابعاد اللي انا شغال عليها، راح اعتمد كلها على الابعاد اللي شغال. طب عشان ارسم خط، اذا هاي هي مكونات كيف ارسم خط، كيف ارسم شكل، كيف ارسم كذا. وبعدين انا بسوي لهم ايش؟ تشكيله معينه ذهني حسب ال algorithm المطلوب مني. okay، بصير افكر بطريقه انه كيف ارسمهم حسب الاشي المطلوب مني. اذا هذا الخط، هذا هو الخط. اذا انا اعطيتهم امر مباشره، ما عرفنا object هون، لاحظ ما اجينا عرفنا object زي هذول rectangle وكذا. okay، يعني عرفنا مباشره انه هذا G dot draw لإشي اسمه new. يعني انا كان بامكاني احذف هذا، لاحظ نحكي له line line وسميه سميه ln، نحكي له يساوي الحكي هذا، يساوي new كذا كذا. okay، الان ln نحطها هون، يعني نفس الطريقة القديمة. نفس الطريقة. لاحظ شو اخذ؟ اخذ ال X وال Y وال Y، واخذ هسه ابعاده. خليني اورجيك اياها كيف، شو هي، شو المقصود فيها. يلا يا man، ثواني، dot double. double وين؟ ايوه، لاحظ باخذ X 1 وال X Y، يعني نقطة تقاطع ال X 1 وال X Y هون مع ال X وال Y مع ال X Y الثاني، برسم بيناتهم. okay، اذا احنا شو سوينا؟ فقط اخذنا ال X وال Y اللي هي من البداية. okay، هسه بدي إياه ينزل لتحت. شو حكينا؟ انه ال X زايد ال width، امشي لي مساحة بمقدار ال width. okay، وقف، وهون امشي لي مساحة مقدار ال height، وقف. هيك عشان يتقاطع. نعم، مشان يتقاطع. هيك طبيعي جدا. بدي ايش يعطيني؟ بيعطيني خط من هون لهون، يعني عشان يعرف هو بقول لك النقطة هاي أنا بلشت فيها. لأن كيف أعرف النقطة هاي؟ أخذ البعد هذا والبعد هذا. طب بس نرسم خط هيك. yes، كيف أبعاده؟ أبعاده بنقلبها. يلا. هسه هون ورجيني. نفس الجملة هاي موجودة. بس شو بدنا نسوي؟ اللي بدنا نسويه بدنا نجيبه من على الجهة الثانية. بس ثواني ثواني ثواني، خل اورجيك السؤال. هاي بسوي هذا new، بلاش تعرف من طريقة ثانية. ايوه، نقلب هذول left X وال Y. خذهم من هون، بدك خذهم هون كده. إذا صفت العملية زي الألغاز. طيب، ايوه. بعد اخترتها مصر. نفس الشيء. طيب شو نغير فيه؟ نغير ال width بال height شوي. ال X معي ال height. اول شيء افهم هاي، افهم هاي. هاي اخذ ال left من هون وال top من هون، اذا هاي النقطة. عشان امسك النقطة هاي شو اخذ؟ اخذ ال width، اخذ ال left من هون، left من هون، وحكى زايد ايش؟ زائد ال width. اذا رساه بال X هون، ال Y، ال Y زايد ال height، زائد ال height، مسكه هون. لا انت بدك تبلش من هون. هاي النقطة شو هي؟ هاي بعطيها ال Y، هاي X. لا مش X، هاي هاي ال Y. لا هاي عبارة من هون البداية هسه، اللي هي ايش؟ ال X زايد ايش؟ زائد ال width. حلو، مع ال Y بتضلها Y، ال Y بتضلها Y. هسه النقطة هاي شو هي؟ النقطة هاي ال Y، ال X بتضلها X وال Y زايد ال height. وصلت؟ يلا ركب. نغير نفس الكود هذا صح؟ بس بالابعاد بس. ما هي left x زائد ايش؟ left x خليها زي ما هي. لا انت هون، انت هون لا شوي parameters. اول شيء الاولى انت هون left x زائد ايش؟ هي left x زائد width. Width، ايوه. بتحطها وين؟ هون. نحطها في البداية، ايوه. مع ايش؟ مع ال top y. يعني عليك. هسه شوف حتى رسمتك هون اكيد راح تحدث ايش؟ تحدث فرق. بعد. لسه ما بينت. ما بينت. هسه وين بده يرسم؟ ال width، ال width نخليها زي ما هي. هسه هون النقطة الثانية اللي هي ال x بدها ترسى زي ما هي، مش هيك؟ ايوه، ونضيف ليش؟ هاي. انت تفكر بموضوع تفكير يعني كانه هندسة. يعني الان هي انت خلص ما دام وصلت لمرحلة انه انت عارف ال line هذا كيف ارتسم، وعارف square كيف ارتسم، rectangle، وعارف هاي ال ellipse كيف ترتسم، صفت عندك انه انا بس بدي افكر كيف بدي اخذ الابعاد. يعني ال line حلاوته انه انا بدي بلش من هون وينهي هون، يعني ما بدي اشي ثاني، بس يبلش من هون وينهي هون. ما دام انا عرفت كيف بلش النقطة، بس عرفت النقطة هاي من هون، عرفت النقطة هاي هون، نقطة البداية نقطة النهاية، بس نقطة البداية نقطة النهاية، خلص أنا بعرف الأبعاد هاي، عارف إنه هذا البعد كان ال x وال y، وهذا البعد لما راح اللي هو ال x زايد width وال y زايد ال height. طيب هسه بنقدر نعطي كل واحد كل قسم لون؟ هسه بتجينا عليهم، بس لسه بدي ارسم لك شغلة انا هون مكملها، اللي هي الحسبة الأخيرة اللي هي دويرة كاملة. دويرة فوق المربع؟ هاجيب أوامرها كاملة. الدويرة جبناها كالتالي: center ال x وين؟ خلينا ننفذ لك اياها، ثواني. كان لازم نفذناها من دون هذا، صار بده يكبر البيانات. كمان بس نكبر ال panel مشان يتحمل المساحة. وال applet بدنا اياها تكبر كمان. okay وصلت هاي، صارت زي شعار هاك. لاحظ معي، بس انفذ. احنا الدويرة بدها ايش؟ بدها center، مركزها هو مركز المربع. مركزها هون، مركز اللي هو تقاطع هذا. اذا عشان اجيب انا ال x الها، عرفنا center ال x، جيب لي cent لل rectangle، جيب لي center ال x له، وجيب لي لل y center ال y، يعني جيب لي ال position هذا الموقع هذا. لا انا بدي ارسم radius اللي هو نصف القطر من هون لهون، قدرناه مقدار 150. okay هسه حسبناه الحسب انه حسب لي ال x وال y. okay وهنا سوي لي center ال y زايد radius، وال center center of ال x زايد radius، وال center ال y زايد، وسوي لي الدور، رسم لي اياها زي هيك. هسه بدنا نلون ال objects هذول، بدنا نسوي لهم عملية تلوين. اذا التلوين نبلش من هون. لاحظ اذا ثبتناه على هاي القيمة، خلي التلوين يكون صفرين لحاله. مسح لي كل شيء. ليش مسح لي كل شيء؟ هو فعليا ما مسح لي، بس ايش زي خدعة بصرية. انا لما رسمت المستطيل هذا ورسمت جواته الاشكال، هسه هو بالازرق، ورسمت الالوان بالازرق، بطل يبين. لا هسه ال line اللي رسمناها نعمل لها ايش؟ أيوة. لون ثاني. لا في دويرة جوا. اذا بدي اخذها من هون، حطها تحت الدويرة. وين الدويرة؟ هاي ال ellipse. اها، بدي اجي هون واعطيه paste. هسه فقط لون الدويرة هاي. ايش؟ مثلا red. okay، ال rectangle سويت له fill، لاحظ معي راح يتغير معي كل الاشكال لون احمر. بس ايش؟ وش اللي صار؟ هذا blue صح؟ fill rect مش rect. yes، thank you man. اي سوالي بشكل مرتب. الان بدي اجي انا على ايش؟ على الخطوط. الخطوط ابينها كمان. واحكي له انه كمان غير لي اياها. هسه ميزة ال انه احنا عرفنا objects لل ln. okay، عرفنا له انا object جديد لانه مش عندي object. نعم. اذا هذول في الايش؟ في ال line مش في ال اذا حكيت له dot بدون في الخطوط. ثواني، لانه خلاص ما بده يكتبه. اذا yellow وما في داعي لل fill. اذا خلاص بيمسك الفرشاية هاي برسم، بظل يرسم على هذا الاساس. هسا خليه يرسم ال line هذا وال line الثاني. الفرشاية بتظلها ايش؟ yellow. الان بدي اجي انا وين؟ على ال circle. بدي اجي على ال circle. circle كبير هسه. نحكي له الفرشاية اللي عندك خلي لها شو؟ لا. black، بتطلع مرعبة. وهنا هيك صار انت تتحكم تشكيلة مثل ما بدك. لا راح تطلع مرعبة. circle. Blue، ليش blue؟ Black. نجربها بدون fill. شو خلينا نشوف، احنا وصلنا لهون صح؟ شوف شو اللي راح يطلع. okay، يعني بداش هيك بطغى على كل الالوان. ال circle. مش ال circle. لا circle، circle. يا عمي نغير اللون. حتى لو غيرنا مش نفس بعد ال circle كامل. بعبيه. يا سيدي بتكفينا احنا هذا. شوف لي حل لها. الان انا الغرض من الموضوع هذا كله انه انت شو مكان الشكل عندك تشتغل به. يعني هذا هو ال system، بالذات الرسومات ما رسومات تصير ترسم بالاسلوب هذا. okay، الان شو ما بدك ترسم line، اهم اشي بالذات ال lines. مثلا على سبيل المثال بدك ترسم شجرة، بدك تعرف شو ابعادها، منين بدك تبلش، منين بدك تروح، منين بدك تيجي. just طيب والله لو لما نجيب حدود ال circle. خلاص وقفوا هذا. طيب ولا push؟ لا stop.